نهضر لكم les placards هذه في الصالون. هذا واش زادو normalement، واش زادو وقيلا هادو mais bon مازال ما ركبوهمش مليح، مازال ما ركبوهمش. هاذيك في الكوزينة. Bon منها واش زادو والو. Deux salles de bain، toilette مازال ما ركبوهاش. هذه la chambre. كيف من la chambre كيما من داري، c'est la même chose، c'est ça. ما كان والو، مازال كان والو جديد. هذه افكات ما كان والو جديد، هاي كيف كيف كاع كيف كيف. هذوما شوفي، هذوما وقع F trois، شوفي وين داروا بلاكار لهنايا، مش كيف كيف. ديك c'est ça. شوف الكوزينة كاين هذا ال deuxième. Parce que normalement هاوليك الصالون ما فيهش، مش كيما تاع الافكار. هذا F trois. هاوليك صايك شغل داير différence ماشي كيف كيف، مش عارف نزيد نشوف لك جهة وحدة أخرى. هذه هي مدام نعملك بالكورية. كاش تريسيتي.